هبولتي وينها؟ يا عيون هبولتك. تعالي بدي قلك. شو؟ أول شي بتقولي نعم حبيبي، مو شو؟ نعم حبيبي. الله ينعم عليك يا مؤدبة. لك شو احكي؟ ليك يا قلك هذا الموضوع أكيد مو صح، مو؟ أي موضوع؟ بتعرفي حالك. لا ما بعرف. بدي قص لسانك. ايه المهم هلا؟ ايه شو المهم؟ والله مو واردة كل ما تكوني زعلانة راضيكي، وكل ما أكون أنا زعلان أجي راضيكي. لا واردة كتير حبيبي، حزير ليش؟ ليش؟ يا ريت تفهميني. لأنه لأنه كتير بيهمني هالموضوع. بشرفك. هاد يا سيدي لما بكون زعلانة واجب لك حبيبي البطل تراضيني. لك هذا أمر عادي، مو أنت حبيبتي؟ يا عيني عليك، لما تكون زعلان أنا بزعل على زعلك، وأنت ما بتتذكرني وقت تكون زعلانة، واجب لك تراضيني، فهيك بزعلك وبتراضيني. لا في ال option هلا أبدعتيني. لكن لك لك ما رح تراضيني وقت اللي بزعل. أم أم لك وقت اللي بزعل بس، مو هيك؟ بدي اضطر ازعل على زعلك وانت بتعرف الباقي. يعني اللي فهمته انا لازم ضل راضيك وما ازعل انا ابدا. يا عيني عليك، شفت شقد بحبك وما بيهون علي زعلك؟ شو بدك بالحكي، بتعشقيني مو؟ الله يخلي لك ياني، امين يا رب. يلعن طحطح. لك دخيل جنان. لما تزعلي أنا بغلي غالي، محسوبي عقلبي عيونك والله إلي. قبلك ما حدا ولا بعدك حدا، بيكبر عمرك سنة من عمري.